إسبوزيتو، وتحديدا في جزيرة سانتا كروز النائية، وتحديدا أكثر وأكثر في منتجع يدعى البزنس تحت أعماق البحر، حيث يقطن أخطر 17 مخلوقا في العالم، والذين تم عزلهم عن بقية البشر حفاظا على استمرارية البشرية ونمائهم. فقد تم اكتشافهم بعد أن لاحظ علماء البيئة نقصا كبيرا في محصول اللوز في العالم، واكتشفوا أن هؤلاء الأشخاص قاموا بسرقة كل محصول اللوز الموجود في هذا العالم، وقد استطاعت السلطات تمييزهم عن بقية البشر بسبب وجود حبة دائرية سوداء كبر خشمهم في خشتهم، نتجت عن كثرة أكل اللوز، والذي أدى إلى انسداد الشرايين التي توصل الدم إلى منطقة المخيخ الأيمن، فمات المخيخ الأيمن رحمه الله. قبل يومين تمكنت رادارات وكالة تيسا برصد قطعة لوز في المنتجع، معتقدين أن أحد هؤلاء المعزولين قد خبأها في مكان ما في هذا المنتجع الغريب. وعاد أخيرا بصيص الأمل للبشرية من جديد بأن يستطيعوا إيجاد هذه اللوزة ليعيدوا إنتاج وزراعة اللوز ويعيش العالم بسلام. حاولت وكالة تيسا أن تدخل عميلها السري إبراهيم المعيدي للمنتجع، ولكنها لم تستطع بسبب خطورة هؤلاء الأشخاص وقوة جأشهم وبطشهم. لذلك سنحاول التفاوض معهم وإيجاد حل وسط بيننا وبينهم. أيها الأشخاص الخطيرون المرعبون المخيفون، حسب مصادرنا فإن المسؤولين عن اختفاء اللوزة الأخيرة هم 6 أشخاص من بينكم. حتى نعفو عنكم يجب عليكم أن تسلمون هؤلاء الأشخاص 6 المتهمين حتى نستطيع الوصول للوزتنا المسكينة، وذلك من خلال البحث في أرجاء المنتجع عن أوراق سرية تحمل أسماءهم. ولكن أولاً بالاتفاق بينكم عليكم تعيين قائد معكم ليقوم بالبحث عن هذه الأسماء. ترقبوا التعليمات القادمة عن طريق الشاشة. إلى اللقاء أيها الأشخاص الخطيرون المرعبون المخيفون. بتطير. طيب يا دكتور بيطير. اذن واحدة. صابر اصبر. اعطيك مخبص على اذنك الحين. اذنك صغير. رجل كبير بالاسلوب ذا. اذنك صغير. اذن السموحه يا كبير والله ما دريت. بدون مشاركات خلي اقرب شاشة مانع. من حرام اللوز. اتعلم على اخوياك. من حرام اللوز. اتعلم على اخوياك. قصدي خان. قصدي خان انت طال عمرك. الحين معينيني تورطوني انتم؟ يمكن يطلع انت. تكلموا معينين عشان تورطوني انتم ولا كيف؟ خوينا وتتحمل عنا. عليك. اقول لك طيب. تستر علينا. طيب. يطلع بيطلع. وبيتحمل. اخاف يصير غالي يا ابو عماد. استر علينا. كيف؟ اخاف يصير غالي. حدد الظروف. احنا نحبه. شباب لا تورطوني يا شباب، تعينوني وتورطوني. لا والله ما ورطناك يا على اخوياك يا مسفر، الخوي اخوي مسفر. طيب انا عندي فكرة يا شباب. اسمع العوف. انا عندي فكرة. يلا قل. اتمنى ما حد يزعل بس من الفكرة هذه. لا تحطها شيء بشنبك. اصبر شوي، عندي فكرة بس اتمنى ما حد يزعل منها. انتم عينتوني صح ولا لا؟ اتمنى ما حد يتكلم منكم. رجاء خاص، واللوزه بنجيبها. ارجوكم رجاء خاص. تعين فيكم بس شوي شوف. شاك في الوضع فيكم انا. عينتوني لكن شكيت فيكم صراحة. ارفع راسك شوي. خلنا نشوف عينك. الآن بلغوني في أسماء موزعة. إذا اخترت لا حد يزعل. واللوزة بترجع. حلو يرجع. مفهوم؟ اهم شيء الامان. أبي أشوف اللوز اللي في وجيهكم. لازم نظارتك أنت. لازم نظارتك أنت. نزلوا نظاراتكم وشوف اللوز اللي في وجيهكم، نزلوها. يا ولد يا قذر، نزل نظاراتك أنت. هو اسف يا كبير، هو اسف. نزل نظارتك أنت. نزل على جنب. انا ما كنت اقصد. أنا القائد الآن لا خلاص. ترفع صوتك. يلا امزح معك حبيبي. كيف؟ رجعها. رجعها، رجعها يا ابوي. عليك حبيبي. رجعها، لا تصير حقير مرة ثانية. رجعها، البسني اسوي كذا. رجعها، رجعها بس البسها. ولا اكثر بس. البسها مرة ثانية. احب امزح معكم. بس طق طق وجهك. دقيقة دقيقة دقيقة. يعني من دون الفاظ. رجاء خاص. ممكن عندي سؤال استفسار بس بسيط. عبد الله الشمري موجود. استريح يا ابوي، انت cute، كيف دخلت معنا انت هنا؟ استر عليك. سم؟ لابد اني داحمك. انت قائد. شايف نفسك خطير انت؟ شكلك اول مرة تصير قائد انت. كم سرقت لوزه بس لا اكثر هرج. ولا لوزه يا. اقول اقعد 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 مكانك، اقعد اقعد، القائد معك اقعد. عشان قائد ولا والله لك سريتك. تعال ابيك، تعال قوم، تعال تعال، وضعنا بقلق و cute شوي صح؟ صح. تعال. روح. احمد العوض. تعال ابيك. تعال هنا. اول مرة اصير قائد. داعم داعم. الفكر اللي ذاك. انت خوينا قلبت على الفكر ذاك ما خليني اثنين أشوف، معك. خل اشوف عيونهم بس، اتاكد بس في عيونهم نظراتهم. لا مو انت cute، cute هنا. هلا والله. ما عليك منه اللي صار. لا اللي معاقبينه الاسبوع اللي راح محلقينه وينه؟ محلقين شعره. سيف. سيف. عبد الرحمن. اخطر حرامي لوز انت. اطول حرامي لوز. قوم معي. اقول تعال. اطول حرامي هذا تعال. تعال انت قرعتك ذي، تعال. القرية هذه فيها اشياء غريبة. تعال. يلا يا شباب خلينا نشوف اشكالكم بعد، ندور حبوتش الكلعاني وينه؟ تعال يا ابوي، تعال. يلهي عن تعال ابوي، هذا داخل واسطه شكله، تعال. يلهي الحراس عنها. سرق لوزه واحدة على قده. والله انت اللوزه ولا اللوزه مخباك؟ لوزه والله انت. والله. جاهزين مهمة يا شباب؟ جاهزين اكيد؟ ها؟ ما اظنك جاهز انت. والله جاهز. لا ما اظن. والله جاهز. اظنك تخاف انت. ما اخاف. ما تخاف؟ يلا يا شباب. الله يستر بس لا ايش رايك نبدا المهمة؟ ولا قريب. على وين تبون نمشي بس؟ على الاهداف. على انتبه. يا وين ام تعالوا القائد شوي. السبك وين نروح؟ تعالوا شوي معاي. قائد ولا تدري وين نروح؟ تعالوا يا شباب. ناظروا في الشاشة هذه. حدد لا تكسر. نزل رجلك لحلاك سرها، نزلها. انا اللي نزل رجلي. نزل انا رجلك. اللي نزل رجلي. ابوي نزل رجلك. نزل رجلك يا ابوي. التسعات. طميان انت قلقان انت، خل مويتك هنا يا ابوي. بتطلع اخونا تعال يا ابوي تعال. احلى لوزه بالعالم. الله يسعدك. الناس الخونة اللي بيننا. فهم؟ بتطلع الخونة اللي بيننا الستة. اكيد بيطلع واحد. اكيد. طلع اعرفكم انا، اعرف اشكالكم. يلا يلا. محمد المعيان. كم فيه هنا؟ الله شاك في وضعك انت. الورقة في مجلس الشيبان. رجاء ندور على ورقة وحنا هادين. ما نبي قروشه. يلا. اللي يلقى ورقة لا حد يفتحها. لا تفتحها. اللي بيفتحها إيه؟ ها. اللي يلقى ورقة. ها. انت اعطيك. مسح. اللي يلقى ورقة يفتح. ايوه. اللي بيفتح الورقة، اللي بيفتح الورقة. اي. ترى ديلمه. يعني لا حد يفتح الورقة. من اللي يفتح؟ اللي بيفتح الورقة ترى ديلمه. من اللي يفتح؟ نعطيها هو. يلا شباب اعطوني ورقة زين. اقول خلك يا ابوي زي قهوة الشاي لين اجيك يا ابوي. اقول مو منك من زلمة خايف. اقول احبك بس درجها يا اللي يلقى ورقة هو اللي يطلعها. اقول تعال وراي بس، تعال وراي. لا احد يفتح الورقة ما افتح وجهه. دوبك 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 لا تطير. ما عليك، خطوتك 3 امتار قدام، امشي بس. ابشر يا شيخ. حرامي اللوز لازم يكسر وجهه. يا شيخ. شباب بدون تكسير عشان ما اكسر وجيهكم. يا شيخ. إيه، بعطيك ركزوا ورقة. الناس. هذيك هي، هذيك ورقة. اللوزه محصلينها. ورقة ذيك، هذيك هي. شغل النور يا انت، يا النور يا زاحف. انت يا زاحف، انت شغل النور، انت شغل، انت انا قاعد اشغل شكوى يا الله، شغل قايد. هذا هي طال عمرك. لا لا. وين الورقة؟ لا مو هي. ما لقيتوها؟ هذه. تعال هنا لا تفتح. هذا هي. وقف وقف يا وقف وقف وقف. هذه مرحلة خطيرة جدا. قص. قص ما قص، جيب ورقة. اسمع. جيب ورقة جيب ورقة جيب ورقة جيب ورقة. وقف زي الناس. ايه لما قاعد اللي بيغثنا. خلك هنا عندي، خل ابو تعال ابو شايف هنا تعال. نقرا الورقة ولا ما نقراها يا شباب؟ خايفين؟ انا اخاف. انا والله اشك في وضعكم انتم، في خاين بس ما ادري من هو. لحظة لحظة اصبر اصبر، كلموني كلموني اصبر اصبر اصبر. يقولون بتشوف من الخاين. لحظة لحظة اتكلم انا الحين لا افقع وجهك. تكفون هدوا يا الاسم شباب. اللي باللون الاصفر في خطر. اللي اسمه باللون الاصفر. واللي ما عليه لون اصفر ايش تتوقعون؟ اتوقع انه سبع. بيجلس في العزل معنا وبنحصل اللوزة وبناكلها وبننتصر كلنا. كفو يا قائد. احنا نبي الخاين منهم، نبي نشوف الخاين اللي بيننا. بيننا ولا نعرفه؟ خذ اللوز احنا. بيننا ولا نعرفه؟ من هو؟ قل لي قل لي من هو؟ عبد الله الشمري. هذا الخاين. لحظة لا افقع وجهك، انتظر هنا شوي. تكفون خلوه يتكلم تكفون. تنقص رقبتي ولا اخونكم يا اخويا. الشمري. والله يا قائد اني ما اخو. والله طلعت ما انت بسهل يا الشمري. ماني مسهل. لا تصدمنا فيه، لا تصدمنا فيه تكفى. وشو؟ تكفى الشمري عبد الله. تصدمنا فيه. ما توقعتك كذا. والله ما صرقت يا قائد. مبروك عليك تكمل معنا في القرية. Yes! انت بخاين. انا اقول لكم يا عيال البركة البركة. بارك فيك. هذول شمر ما يخونون. شمر. هذول شمر ما يخونون. هذول شمر ما يخونون. هلا هلا حصى حصى. لا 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 لا. ارجع كل شيء تصدقه انت، كل شيء تصدقه. بس لحالك تروح لحالك انت كذا لا تطلع كذا انت. في معك اشخاص بيطلعون يدور على اللوز يا اخي. شمر ما تخون شمر. حبيبي نعم فيه. خذ معك عبوتشي. بوتشي ما تخون. هلا عطوها بسرعة بسرعة بسرعة. والله كذا. في كل وافي وكل من له قلب صافي بزنس كفو بالسوالف والفوايد. تكفى تخون تكفى. ما اخذت ولا لوزه. تكفى تخوني انا والله ما اخون. ابي عزبتي تاخذها. والله العظيم اخذ عزبتك اللوز ما اخذه. تعالوا معي يا شباب انتوا الاثنين. وين؟ بعد تعالوا معي. تبون هنا جوا ولا برا؟ جوا جوا ولا برا، برا برد بس يلا. تعالوا يا شباب. خلكم معي، انت خطوتك كم خطوة انت؟ ثنتين. حلو. انا الثلاثة. اجيب زود جنبك. خطوتك شوي يا ابوي، زود خطوتك. انك انت بتكون معنا سريع شوي. ها؟ قاعد اضحكوا اضحكوا اضحكوا. ما ودي اضحك، ما ودي اضحك والله. هذه الضحكة، هذه لوزيه لوزيه لوزيه. يا لوزه انت طويلة، يا لوزه طويلة انت. اول مش لوزه عوارض ما تجي. وين مدينا؟ وين مدينا؟ وين؟ لوزه خضر ما استوى. وين مدينا؟ بسرعة تعالوا. دقيقة. يلا. طيب وين مدينا؟ علمني. اكتشفت في خاين فيكم. انا ولد ابوي ولده. تكفى. ولد ابوك خله هناك وعندي هنا. تعال جنبه، تعال جنبه، تعال. تكفى لا تقولها، تكفى. ايوه. تسبب انا والله ما اخون. في ضياع اللوزه. سيف ما يخون، سيف دائما. اللوزه ما هي بسيطة تضيعونها. امطير ما تخون. كفو. كيف؟ امطير ما تخون. والله امطير ما تخون. مدعوض. خرجنا. انت ديلمه. لا يعني هو الخاين. ما توقعتها منك. هو الخاين. ما توقعتها منك. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. ابك برا. تعال ودعك، تعال ودعك. انت خاين. يا سيف. لا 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 يا سيف والله. لا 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 تكفى تخليني، تكفى لا تخليني، تكفى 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 تكفى. خلاص خلاص والله اتركك معه انت بعد، اتركك معه، اتركك معه. يلا كلمة كلمة كلمة. سبب اللوزه هذه بشاكلها. تكفى كلمة كلمة. يلا برا يلا. ياسم احمد احمد خويي تكفى. عزبتي حبيبي تقول له كلمة، تقول له كلمة، تقول له كلمة. تبي تطلع معه برا، تكفى كلمة، تطلع معه برا. ياسم مشفق يا مشفق. ياسم خويي هذا العزبة ياسم، العزبة ياسم. ياسم. حبيبي انا كنت شاك فيك حبيبي. انا ما اخون، انا بس ارجع يا حبيبي، حصل اللوزه، ارجع ارجع حبيبي. يلا ابي خويي اركب. ابي خويي. لا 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 خويك تلقاك، اركب اركب اركب. هلا يا هلا في كل وافي، وكل من له قلب صافي. هلا هلا فيكم تزينا القوافي. يا هلا البزنس كفو، يا هلا البزنس كفو، بالسوالف والفوايد والنوادر والقصايد، كلنا صايد وفايد. يا هلا البزنس كفو، يا هلا البزنس كفو، طولنا كل تحية، عامنا بشاذلية، ضيفنا يلا حيا. يا هلا البزنس كفو. طيب شباب استريحوا استريحوا استريحوا، هدوء هدوء هدوء. لا تبارك انت، ايش دراك انت؟ سيف وعبد الله الشمري وعبد الله الكرعاني وعند هناك. روحوا يلا يلا شباب، اللوزه لازم نلقاها، اللوزه لازم نطلع اللوزه هذه اليوم. ارفع وجهك شوي. كافو كافو يلا كافو ما عليه. تعال في حضني يا زايد اسهم سامر، تعال تعال تعال، ابيك ابيك. بلا شغل خربطة وعربجه ما هي عندنا، زين؟ خليك طالب مؤدب. تفضل يا تفضل. الله بالخير. تعال محمد العب ايام معي. حمود تعال وقم يا رئيس عبد العزيز معي. تعال انا اعرف اموه. عيونكم ما عجبتني الثلاثة انتم. تعالوا هنا. تعال يا دحوم غالب. تعال. وانا ابو احمد تعال. تعال اللوز، اللوز نطلعها الليلة، نطلعها. نطلع اللوز الليلة نطلعها. تعالوا يا شباب. قم انت راسك الطويل، تعال هنا. تعال هنا. قم. قم هنا. يا حوجك في راسك. قم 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 الحين اشوف الطاولة الحين عليك، قم هنا يا شيخ قم. قم. ما ينفعك طولك ذا، روح هناك الصبح. ناظروا الشاشة يا شباب. جينا وجينا يسرقوا ولا؟ توقع اني سرقتها؟ لا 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 الله يمسك ما اخذ اللوزه. بدون صوت، بدون صوت، بدون صوت، بدون صوت. نطلع اللوزه، نطلع اللوزه. لحظة لحظة شباب، لحظة. نورقها في الخيمة. بالخيمه. بنستريح. هبوا على الخيمة يا شباب، هبوا على الخيمة. لا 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 لا، لا حد يفتح الورقة. اللي بيفتحها وين؟ ما ندري. ديلمه. ويفتحها وين؟ ديلمه. وديلمه ولا يحصل اللوزه. يلا يا شباب، الله يخلينا من اللوزه. اركض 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 اركض. يلا يلا يا اخوي عامر، اركض اركض يا اخوي عامر، اركض. اعطها. yes، وز وز، اعطوها وز، اعطوها وز كلكم. يلا هدوء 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 هدوء. اعطتك اياها. اعطتك اياها يا اخي. يا رس، جيبها يا رس، جيبها. اعطتك اياها. جيبها يا رس. يلا يا رب. اللي يجلس القايد، وقفوا. قايد هو الجالس. دلنا انت بالشباب. ما ادلكم يا ابوي. coach افسح شوي. لو سمحت يا الغالي. سم ابوي. البرد عقرنا، حاول تستعجل. ايش سوى البرد؟ برد عقرنا يعني، عقركم برد ذبحنا يعني. عقرك الديل ما الحين الظاهر. ركبنا وانا اخوك، عجل علينا. اوف اوف، تذكرت شغله يا شباب. ايش؟ محمد العبيان، محمد العبيان، محمد العبيان. ويش؟ كيف؟ تعال. حرامي لوزه لابس ثوب اسود، ليش؟ هو اللي طلع علينا ليش؟ هلا؟ ليش تلعب علينا؟ ما لعبت عليك يا خاين. كنا سرقها وهو ما يدري. يمكن يوم كليتها ما ادري. محمد العبيان، لا تقول، لا تصدمني، تكفى. وجه معي الباب ديرة. بس قبل لا اقول ابو عبيان. شيلوه. ابا يا ابو شيلوه، ينفعك هناك في الديرة، شيلوه شيلوه، خله ينفعك. لين الباب، لين الباب، كل كل كل. يا سارق اللوز. شلت اللوز. سارق اللوز. سارق اللوز. هاتوه هاتوه. وين قال لك تسرق؟ انا ما اخليكم. وين سارق اللوز يا؟ كنت جويع، كنت جويع، كنت جويع. كنت جوعان. حتى ما بشله. كأنك سرقه وانت ما تدري. بسرعة. بفضل الله معي شيك كل انقاذ. بسرعة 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 بسرعة. ايش فيك تنزل؟ معي شيك كل انقاذ. سارق اللوز. كله بفضل السوام اخو جمهور الواقع يا جميل. يا حرامي. بسرعة يا محمد، بسرعة يا محمد، بسرعة بسرعة. بضمه بضمه قبل لا يروح ضغوط. اتبعنا. ترى وراك سارق اللوز. شباب تعالوا بسرعة بسرعة يا شباب، بسرعة. الخيمة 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 الخيمة. عطوها عطوها. اركض اركض اخوي عامر، اركض اركض اركض. اي اي اي. بغيت ورقة ثانية. بسرعة يا دحوم غالب، تعال بسرعة بسرعة. يجي جاه فك. اوف. زايد زايد، انت نزلت شيله في اللوز؟ بيني وبينه قصة غرام. يا زايد والله العظيم تكمل معنا. روح. ارحب والله كنت واثق فيك. عطوه. هلا. عطوها عطوها. اي في كل هلا هلا. وكل ايوه عطها. قلب صافي. هلا فيكم تزين البزنس كفو بالسوالف والفوايد والنوادر والقصايد، كلنا صايد والبزنس كفو. ضونا كل وقت حيه، عامنا بشاذليه، ضيفنا يلا حيا يا هلا البزنس كفو. من نزل سوق التجارة يتعب الكسب الصدارة، عالم البزنس شطارة يا هلا البزنس كفو. الحماس من البداية لين تتويج النهاية. ما ابي صوت. اقول تكلم تتكلم، تسكت تسكت. زين اتكلم تسكتون. انبرد نفضنا. انبرد ما انبرد، عقرنا يا دحمون. متى آخر مرة سرقت اللوزة؟ والله ما سرقتها ولا ادري بابي انا. لا يا شيخ. لو سرقتها اجي عن اخوك. ايش؟ هي موجودة كان شلتها وشرعت فيها انا اخوك. يا رجال. لكن ما توقع. لا يا رجال. اي والله. صدق. اي والله. يا حلوك يا دحوم غالب. احبك انا صراحة. يا اخي صديقي يا اخي كنت تسولف علي هنا في الجلسات هذه. انا ابو احمد يقول لي رجع ذكريات. لا ترجع ذكريات. كنا نجلس في الزاوية تذكر؟ اي والله. شباب انا فيني زهايمر شوي، انسى شوي. عشان كذا لازم اتذكر في الاسم. Wow wow والرئيس wow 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 شرع. والله ابو غالب كنا في الجلسة هذيك اول. ايوه. وناس كان يمشي معي هنا نتمشى. لا ما كنا نمشي معي. رايحين جايين كل يوم يقول لي قصيدة. تذكر؟ تذكر زين يا اورنس؟ لا والله اي والله. وش قلت انت في اول دي؟ في البيتين ايش قلت فيها؟ قول على الوعد معذبي ليش ما جيت؟ ايه. تسلك دروبنا على دروبي تناحى. العام توعدني وهالحين. والله ما توقعت منك دحمون. اسكت بس اسكت. اسكت. رز ودع دحوم غالب. وين وديني؟ ودني ودعه شغال حرامي كبير. انا اعرف اشكال هذه طاقية كذا كبرى وسحله. يلا روح روح روح. هلا رز عبد العزيز. هلا رز. رز كيف حالك حبيبي؟ الحمد لله. طيب ان شاء الله. باقي لا افتح الباب شوي. افتح الباب. افتح الباب. افتح الباب. افتح الباب لا اكثر كلام. افتح الباب. افتح الباب. خليك هنا. اطلع. اطلع. ورنس انا صراحة اعزك واقدرك. لا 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 لا. والله انا حزنت عليك يا اخي. شكلك يا اخي، شكلك يا اخي حبيبي. ارجع القرية ندور الله سوا يا حبيبي، ندور الله سوا. هلا يا هلا في كل وافي وكل من له قلب صافي. هلا فيكم تزين القوافي. مبروك مبروك. القصايد كلنا صايد وفايد. يا طونا كل وقت عامنا مشاذلية. زق راسك انت. ضيفنا يلا حيا. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. من نزل سوق التجارة يتعب الكسب الصدارة. ستوب. عقبال الشباب باقي. انا سمعت صوتك. ابشركم يا شباب، احنا قريبين من اللوزه، بنحصلها ان شاء الله الليلة. حلو. اللي ديل ما طلعتهم. انتم واثقين من انفسكم انكم حرامية لوز انتم؟ تمشونها على القائد؟ نعم؟ ما تسرق اللوز انت؟ بس يحتاج بعد سرقت هو بلوز. تعال عبد الله فريدي تعال. يما تعال هنا تعال. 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 يسار. شباب اخر جلسه هناك يلا كلكم. كلكم يا حلوين. هلا عبوتشي، هلا كتكوت عبد الله الشمري، هلا والله. يلا يلا يا شباب هناك بس يلا. خذوا معكم النخلة اللي تمشي هذه. شو معاكم؟ يا النوم الحرامي. قدر الله ما شاء فعل. مصطفى الجبيلي تعال. احبكم بس ما اقدر احبكم. يكفى خذ احبكم. وجيهكم والله اني انا مستغرب فيها صراحة، لا تصدد وراك، يطلع الحرامي يطلع الليلة، تطلع اللوزه تطلع اللوزه الليلة. تطلع يعني تطلع. الخاين يطلع بيننا. صح ولا لا؟ صح. صح ولا لا؟ صح. كلهم يقولون صح. الجايدي تعال. تعال يا علاوي. علاوي. ما تسرق انت صح؟ تعال هنا يا ابوي. اعطها ايوه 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 اعطها كذا ايوه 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 ايوه. تعال يا حب فيصل على الجانب حاضر. تفضل تفضل. افضل 3 4 اشخاص انا احبهم صراحة. تعال عاين وراك عاين. الى الشاشة يا شباب، الى الشاشة يا شباب، خلينا معكم مضاربة اللي تنبعكم. الى الشاشة. اليوم انا وين؟ في الديرة ما ولا غير اشوف اللي جمعنا. ما فيكم احد خاين؟ ان شاء الله. ان شاء الله انت الخاين. قائد فاشل. وين مصلط؟ موجود. وش تعني لك اللوزه يا مصلط؟ وش اللوزه؟ ما اعرف اللوزه. كل شيء في حياتك صح؟ صح كل شيء في حياتك اللوزه؟ ما اعرف اللوزه. ما تعرفها؟ إيه؟ انا مين؟ حلوة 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 حلوة. هدينا. شوف لا نشوف. تعال هنا يا عبد الله فريدي، تعال هنا. عشان تركز زين. مركزين احنا. ايوه. وين فيه؟ المطبخ. المطبخ. عطى يا شباب، روح. المطبخ عندك. وراه هنا صح، نعم صح. دور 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 بهداوه. لحظة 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 لحظة، اللي يحصل ورقة يعطيني اياها. مفهوم الكلام؟ تلقاهم مليون شطرة. مليون شطرة. ما بساعدكم ما بساعدكم ما بساعدكم، اصبر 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 اصبر. اجعدي. ما يهمك شيء، دور زين دور زين دور زين. وين ذي الورقة الله يبي يراجعها؟ اغر. دور زين دور دور زين ادور زين. ابى ادور زين ابى ادور زين. الله يعطيك ما فضخ. ايه ما في ورقة الظاهر. ضاعت يعني؟ لقيتها انا. وين هي؟ لقيتها انا يا حبيبي. كفو. بدري صباح الخير يا ابوي. لقيتها. بالله عليك دورت تلقاها. جيب يا ابوي، جيب جيب الورقة يا ابوي، جيب الورقة. لقينا هنا مندسه مع الشفار. يلا طابور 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 ورا بعض طابور. لحظة انت فيها، لحظة لحظة. قائد على فاضي. يلا هيا بنا يا وراي. ايام شوي يلا وجهك. قائد ما ينشال كذا. اي هذا القائد. أنا قائد. هذا القائد اللي نحتاجه يا شباب. انا قائد يا شباب. اي نحتاجك كذا انت. يلا عطوها دزه شوي، عطوها. اركض يا اخوي عامر، اركض اركض يا عامر، اركض يا عامر، اركض اركض يا عامر، اركض. تعالوا وين نروح؟ تعالوا تعالوا. هو بارد؟ تعالوا تعالوا تعالوا. وين وين وين؟ بالله تعالوا هنا يا شباب كلكم. اي طلعت. تعالوا هنا شمالي. يلا ابيض وجهك. جنب بعض جنب بعض جنب بعض جنب بعض جنب بعض يا شباب، جنب بعض. تفضل تفضل. انت وقف معنا، تعال لا تحدثنا جالس احنا وقوف. لا تتكلم معنا جالس احنا وقوف. سم طال عمرك ما عندي شيء. الجعيد ايش بتخوف؟ برد. ها؟ البرد عقرنا ولا ما انا بخاف انا. شباب شوي بجيكم، لا تتحركون كلكم. طيب الله يجزاكم خير، اجل علينا. اوه اوه يا عمي محيط. اوف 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 اوف. ورقة خطيرة جدا. ماذا تعني لك؟ يوه. من اللي واثق من نفسه فيكم؟ انا. واثقين بالله برضو انا. احنا كلنا واثقين. برد الله يبيض وجهك، برد الله يبيض وجهك. صدمة قوية من أقوى الصدمات مرت علينا في حياتنا. والله ماخذ دور. ما في أتوقع أنها أقوى من فقد اللوزة. حلو. ما توقعتها منك يا فريدي يا صديقي العزيز. لا كل شيء كنا نلعب ونمرح يا شباب. فضلوا وليس امرا شيلوا فريدي. شيلوها شيلوه على الباب. كيف الباب؟ يما شيلوه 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 شيلوه. okay هذه اخرة اللي يسرق. لوز. خطيت يوم سرقت لوز. لوز لوز احد يسرق لوز. وقفوا شوي. اتوقع شايليني عشان ركبتي توجعني. روح هناك، روح هناك. صح؟ روح هناك، روح كذا. لازم نمشي بتنسيق. تعال يا فؤادي، تعال. تعال يا فؤادي، تعال. لحظة لحظة يا فؤادي، أنت غالي علي يا فؤادي. الله يسعدك، كنت غالي. ما أقدر. يا شباب أنا والله كنت بقول لكم حاجة، بس أنا صراحة لما أنبي ضميري، لا أحد يزعل علي يا شباب. أنت قوة، عندك في قوة؟ وأنت مسلط؟ ما فيكم قوة كلكم صح؟ كنا نتمنى نشيل علي الجعيدي بس ما قدرنا نشيله. يا سلام. علي الجعيدي ديلمة. يحضرونك الشباب أزياء. الله لا يحييكم. يحضرون يا شباب. الله يعطيك ما فضل. شباب أبي بسرعة. يا شباب اختاروا واحد فيكم يطلع واثنين يرجعون. بسرعة يا شباب، أبي قرار سريع، سرعة. اختاروا واحد برا ورجعوا اثنين. أنا بطلع. نعم؟ أنا بطلع. ليش يا فيصل؟ تشاور مع اخوياك فيصل. لا تعال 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 تعال. هو قال اختاروا، ما قال واحد يعرض نفسه. تشاور مع اخوياك. تعال تعال. تشاور مع اخوياك. تعال تعال. الله لا خلاص انا برجع. لا لا اصبر اصبر. بما انه خبره، بما انه خبره، بما انه خبره. تعال. لا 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 تعال. بما اني خبره. تعال تعال تعال. قدم. مد يدك فيصل. قررتوا يا شباب؟ مد يدك، مد يدك. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. ما شاء الله عليكم، ما شاء الله عليكم. كسرني. الله الله. نتعادل. يعني مين؟ يعني مين؟ هو اللي فاز. عدوها. حجره ورقة مقص. كسر. لا لا عدها عدها عدها. لا عدها عدها. لا لا عدها. اصبر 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 اصبر. عدها عدها. خطأ، هذا خطأ. كسروني هم. اصبروا. مسلط فاز في البداية. صح ولا لا؟ صح صح. يرجع مع اخوي عندهم. استاهل ابو عيد. انا ابو عدها ابو عيد. عدها ابو عيد. انا طيب، انا طيب. عطها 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 عطها. يلا هيا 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 هيا. ضونا كل وقت حيه عاملات شاذليه ضيفنا يلا حيا يا اهل البزنس كفو، يا هل البزنس. من نزل سوق التجارة يتعب الكسب الصدارة، عالم البزنس شطارة يا اهل البزنس كفو. مبروك. خذنا كلنا ولا العبوها الان، العبوها، انا ابيكم تلعبونها. حجر ورقة مقص. من فاز؟ فيصل. فيصل فاز؟ أنا بثلاث مرات وفي ثلاثة فاصلة. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. فاز علي. فاز عليك. تعادل. 1-1. يلا. ثالثة. حجر ورقة مقص. فاز علي. فاز فيصل. بقى الأخيرة بس. يلا يلا. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. فاز فيصل. فيصل ارجع يا فيصل. ارجع يا خلي فيصل. مبروك يا فيصل. يستاهل يستاهل. ارجع. هلا في كل وافي وكل من له صافي، هلا فيكم تزينا القوافي يا هلا البزنس كفو، بالسوالف والفوايد والنوادر والقصايد. يا هلا البزنس كفو، ضونا كل وقت حيه عامل شاذليه. كسرنا القاعدة. حيا يا هلا البزنس كفو، من نزل سوق التجارة يتعب الكسب الصدارة، عالم البزنس شطارة يا هلا البزنس كفو، الحماس من البداية. دور دور دور. وقف، جاي معك هنا انا. وقف. ما حجر ورقة مقص معي الحين. يلا. الحين معي انا، اذا فزت ترجع. يلا. حجر ورقة مقص. ما الفايز؟ قل والله. كسرت مقص. 1-0 لك. إيه. الثانية حجر ورقة مقص. فزت انا. فزت انا 1-1. فاصل. حجر ورقة مقص. فزت انا. في ذمتك. اوه دخيله خلاص تكفى. حجر ورقة. وقف وقف. ارجع يا بطل. هلا يا هلا في كل وافي وكل من له قلب صافي. هلا فيكم تزين القوافي يا هلا ال business كفو بالسوالف. كلب هناك بس. والقصايد كل ال business كفو طولنا كل وقت. ضيفنا يلا حيا ال business كفو من نزل سوق التجارة يتعب الكسب الصدارة عالم ال business شطارة يا أهل ال business كفو الحماس من البداية لين تتويج النهاية للتحدي فيه. يا شباب اللوزة وين؟ اللوزة وين يا شباب؟ أبي الآن أختار آخر مجموعة. عثمان أكبر ملقوف مر علي في العالم، تعال تفضل. صراحة أحب لقافتك معي شخصيا أنا. أشكرك. أحبك شخصيا. افتح مايكك يا عثمان. خصم. قائد. أبو فارع تعال معي هنا. خلهم يتأكدون أنه فاتح. واو مشاري عمر. عمر. أنت مشاري عمر؟ منو شجرة؟ إيه. واو منو شجرة؟ اخلص يا شيخ انت طيب يا شيخ تصلي على ثيابك. اتمنى عبد الله الروقي وين؟ اجلس. اوف. عبد الله الروقي وين؟ اوف. عبد الله الروقي وين؟ عبد الله الروقي مش عبد الله الروقي ما يسرق، اعرفه ما يسرق. يا عبد الله الروقي ما يسرق. اوه ذكرت. لحظة لحظة. ارسلتها المهمة. بالله يدور في الثمامة على اللوز. اضحكوا. بس خلاص. هلا ابو هالة. مرحبا الكبير. مشاري عمر تجي معنا ولا ما تجي معنا؟ تعال يا مشاري. اخلص بس هتصير. تعال يا ان مشاري. شاء الله اني موديلم ان شاء الله. فيكم ما سرقت اللوز ان شاء الله. السيف قلري، ما هو السيف قلري، مليون شجرة، مو مليون شجرة. 3 تسعات، مو 3 تسعات. ملقوف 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 ملقوف. كلهم خلصون. لا احد يتكلم يا شباب. طيب على خشم. رجاء خاص. فهد فالح. على خشم. تعال هناك يا فهد فالح. ايش قاعد؟ ما تنفعك اللقافه يا حبيبي. ناظروا في الشاشة كويس. دور اللوزه. اللوزه مو مليون شجرة. ركزوا زين. ركزوا زين يا شباب. ركزوا زين، لا تدنق، ارفع راسك. دنق. ارفع راسك. الورقة في النافوره. هيا يا شباب. لحظة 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 يا شباب، حصل ورقة تعطوني هنا، تعطوني ورقة، تعطوني ورقة. هيا هيا هيا. اركض يا عامر اركض. شوف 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 شوف. حصلتها؟ حصلتها؟ شفل شفل رقع. يا قوي يا ابو فارع. دوم هناك اطق. الله يستر علينا ان شاء الله. يا رب ما اكون ديلم يا رب. شباب بدون صوت، بدون تدخل اصوات شباب. اخلص يا شباب اللوزه راح نحصلها يا شباب. بنشوف من خايننا. انا والله حلقة يعورني حالتي حال الله يستر. ورا عشان ما تغشون مني. احد قد حدث الظروف على السرقة؟ ما حد. انا كان سرقتها بالغلط. ما تسرق انت رزق. انا ماني سارق شيء والله. والله ما ندري عنك انت الحلم مو بزين، الحلم ما ندري انت غميمتك هذه والله. كان طاحت مخباي بالغلط. يا شباب ما تطيح. في صدمة قوية يا شباب. الله. يستر من صدمة. اوف. خوينا عبد الله الروقي، انا كنت شاك فيها يا شباب. اوف. بس طلع بيكمل معنا. الحمد لله. قد المسؤولية. هلا هيثم سعود. من له صافي هلا فيكم بالسوالف والفوايد والنوادر والقصايد، كلنا صايد. خلي السحاب عطها. طونا كل وقت حيا عامل شاذلية ضيفنا حيا يا هل ارجع الشبكة. انتهى المرح واللعب. اللوزه بتطلع عندي اجتماع انا. تعالوا معكم اجتماع معكم انتم. طيب. انتم الثلاثة صراحة اني حبيتكم صراحة. تسلم. نرجع. احنا ما حبيناك للامانة، لان اللي يحبك يروح معك. والله انت قائد ونعم. خير ان شاء الله. خير ان شاء الله. ارجع دل. خير. نلعب حنا ولا ندور لوزه؟ خلاص يا كبير خلاص. لا خليه ينفع. يا اللي زابن يمين انت اطلع. يا اخي لا تحرث. اطلع اللي زابن. اركض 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 اركض. الزعيم صار. لا تحرث الذر يجيك منثر خلهم. سم؟ لا تحرث الذر يجيك منثر خلهم. يا شباب مشوا وراي، تبون الهنجر ولا الخيمة؟ والله شوف هذا ابتزاز، انا ولا الاقرب شيء بيت الشعر. تبون الهنجر يعني؟ بيت الشعر. وين؟ الخيمة. ولا نحتفل مع العيال. اختاروا وش بيت الشعر، الخيمة ولا الهنجر؟ الخيمة. الخيمة. مشوا ورا بعض. لا بيت الشعر. بيت الشعر. خيمة. بيت الشعر. تعالوا وراي. بيت الشعر يا شيخ، احنا بنحتفل. عشان نروح نعدي. الله يعطينا. مستحيل، عارف نفسي مستحيل اطلع. لحظة. بيت الشعر. لحظة يا شباب. لحظة يا شباب. الله يغمي ماتك يغمي مات السارق. وقف هنا فهد فهد. على من السارق. خرجوا. خلوكم كذا كويس. لورا دور. لورا دور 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 دور. قف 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 قف. ايوه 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 ايوه. عطوها. ها ها. يا شباب يلا. عثمان على التوجيهات انا القادم. قفزه قفزه فوق. ها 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 ها. وراي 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 وراي. ايوه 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 ايوه. الباب الباب الباب. هلا الباب. هلا. اخبز اخبز يا فدارع. اخبز. هلا هلا. ايوه فوق فوق. الباب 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 الباب. عثمان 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 عثمان. قاعد يكلمونك. ها يا عثمان. اللي كلمني. ايش كنا احنا قبل شوي نقول قفزه صح؟ ايه. للباب. اوف. عثمان. مع السلامة عثمان. اوف يا الخاين. اوف يا الخاين. اوف يا الخاين. انت تخوفنا. الله يستر عليك. احنا ما توقعنا هذا. صدقوني بالغلط. ما توقعنا هذا حصل منك. الله يسعدك. لو عليك لو كنت محتاج اعطيناك. بالغلط بالغلط. الله يسعدك. كنت جوعان. الله يسعدك. دين دين. وين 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 يا حبايبي وين؟ بس الدنيا سايبه. روح البيت من بوابه يا شباب. انا شفت الكم الطويل اللي في وجهك انا غاسل يدي. باقي بتعلق علي بعد صح؟ لا انا اسف، انت على راسي. يقول الخيرة فيما اختاره الله سبحانه. الله اختارني لكم صح ولا لا؟ دوري دوري. يلا استر عليك. ما شاء الله ما شاء الله يا اخي، انا اشوف فيك صراحة سمات الشخص اللي صراحة بيسعدنا ويدور اللوزه معنا، لكن باقي. وانا اشوف فيك سمات الطيب المجاهد. طيب انت المبادر المكافح في حياته صح ولا لا يا فهد فارع؟ صح. نعم طالع. نعم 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 نعم. فهد فارع من يخالف على فهد فارع؟ ما حد يخالف عليك. نعم. فهد فارع. يحيى فهد. يعيش يحيى فهد. يعيش يعيش فهد. يعيش يعيش فهد. يعيش. دقيقة دقيقة يا شباب، نبي ننبسط أول شيء صراحة. طيب ايش رايكم؟ نعطيها رقصه شوي كذا ولا لا؟ نعطيها واحدة؟ يلا بس نعطيها يستاهلون يستاهلون بس شوي. يستاهلون. عطها كذا. انت واقف. okay okay ايوه ايوه كذا. ايوه لا مش كذا. ايوه كذا. ايوه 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 عطها كذا. واحدة. ايوه ايوه. ثلاثة. يسار يمين يسار يمين. دوري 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 دوري. ايوه دوري دوري. بكره ردنا البرد سخطنا. دوري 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 دوري. لا تكفى. دوري دوري دوري. استر عليك. يا شباب. لا راح الرجيل. للاسف يا شباب. انا ما كنت بجي في هذا المكان الذي بينكم. شو العلم؟ يا شباب احبكم. احنا نحبك. احبكم. احنا نحبك والله يا قائد. انتم يا شباب. من يستلم العهده بعدك؟ لا تستعجل على رزقك. توقع حرامية حرامية انا والله من مشان لا تناظرني بنظرة البريء اللي ما فيك اي شيء من ذرة السرقة او الخيانة. مشاري اعرفك انا. طبت مخي بالغلط. اسمع يا شباب. المعدي والمعيدي. اسمعوني زين. انا حلمت يا شباب. صح النوم. وبحقق حلمي. حقق. ابي اول شيء انطرب. نعطيها. اعطيها. عطها. هلا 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 هلا. ايوه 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 ايوه. طيب العب العب العب. شغل شغل شغل. شغلنا شيء يلا يلا يلا. اسكب عشاكم اسكب عشاكم عشاكم. يلا العبوا يلا يلا. كذا كذا بعد نرجع. قرب قرب. القطار القطار القطار. يلا هلا هلا. واحد اثنين ثلاثة استلون استلون. صوت ابو شعب. ايوه هلا هذا زايد. يا صوت ما ينقطع. يلا ما ينقطع. يا شباب برنامج البزنس جمعنا بالنجوم. ارجعوا. البزنس جمعنا بالنجوم وهمشنا البرامج كلها. جبنا السوالف والاثارة والعلوم والجالس نجيب الافكار الجديدة كل يوم. معنا المشاهد كل يوم يفلها. معنا المشاهد كل يوم يفلها. برنامج همشها للسحاب وبنجومه نجوم السما يوصل لها. معنا الاثارة والتكاتف والعزوم وافكارنا متواجدة في حلها. نجيب الافكار الجديدة كل يوم. معنا المشاهد كل يوم يفلها. معنا المشاهد كل يوم يفلها. بس وقف. نقول لكم يا شباب على الباب. صراحة ما ودي اقولها، كلمة ثقيلة ثقيلة هذه الكلمة هذه. والله ما لها داعي لعب. ثقيلة هذه الكلمة هذه. ايش يا شباب يا شباب بكل حب ما تبون الحق معي؟ ايه كلنا بنرجع القرية. الله يا شباب دور علينا يا شباب. يلا يا شباب عطها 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 عطها. ايوه عطها عطها. هجر عطها واحدة. هلا عطها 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 عطها. مبروك يا عين اخوه مبروك مبروك. ارحب ارحب. مبروك يا ريت. ارجعوا ارجعوا لها. ارحب ارحب. استريحوا استريحوا. طالع تعال. كم ندفع؟ 5. باقي واحد. باقي واحد. باقي واحد يا شباب. أنا أعتذر منكم. صراحة ما كنت ودي أفرحكم وأخيب أملكم. أبى أصرحكم بحاجة يا شباب. بس ما أبي أحد يتحرك من مكانه. وعد وعد وعد. الوعد على الحر دين. لا ما تربط بعد. يا شباب يا شباب يا حبايبي، آخر لوزة في العالم لي أنا وبي أكلها. لا لا ديلي ما هو. لا لا أنا أوريكم. ديمة، ديمة، أنا ديمة، أنا ديمة، ديمة. هلا يا هلا في كل وافي وكل من له قلب صافي.